Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم بنزيتي راكم في درس جديد. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك راه فيك تبقى القناه ديالي بنزيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم واحد الدرس اللي هو زوين بزاف لا كومونيكاسيون تنستعملوه بزاف كيف قلنا في التواصل باللغه الفرنسيه. مثلا فاش نبغي نقول لا ديالي لا ماشي ديال ديالي لا ماشي ديالي لا ديالو لا ديالهم. الوغ هادو حوايج تنستعملوهم بزاف في اللغه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ باش حنا نتفاداو التكرار مثلا نقول لكم غير اكزومبل باش تفهموا. مثلا شي واحد غادي يقول لي سي طون ستيلو، سي طون ستيلو، زعما واش ستيلوك؟ انا ما خصنيش نجاوبو. دابا اغلبيه فيكم تيجاوب وي سي مون ستيلو. هنا تيدير لا ريبيتيسيون، تيدير لا ريبيتيسيون ديال هذاك اللي سولو عليه، ديال هذاك لوبجي اللي سولو عليه. الوغ هنايا انت بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون اون نيتيليز واحد لي برونون، تنستعملوا واحد الضمائر. الضمائر هما اللي غادي نشرحهم لكم بطريقه بسيطه وغادي تفهموهم ان شاء الله، وما غاديش يبقى عندكم اشكاليه وغادي توليو تتكومونيكيو تو سامبلومون في نيمبورط كاي سيتياسيون تاع لا كومونيكاسيون. حاجه وحده اللي غادي يطلب منك هي دير كومونتير، كومونتي لا فيديو، كومونتي لي لا فيديو، دير جيم، ما فيها باس تبارطاجي مع لي زامي ديالك لا فامي ديالك في لونطوراج ديالك باش كلشي ان شاء الله يحاول يستافد. اتفقنا؟ الا ركز معايا نعطيك السر باش تفهم. مثلا بعض المرات شي واحد تيسولني تيقول لي سي طون ستيلو، مثلا سي طون ستيلو، قلم هذا قلمك. اتفقنا؟ هذا قلمك سي طون ستيلو. مثلا انا الا بغيت نجاوبو بوي، ركز معايا. الا بغيت نجاوبو بوي اول حاجه في اغلب الاحيان نتوما تتجاوبوا هكا، اغلب الاحيان تتجاوبوا وي، تتقول سي طون. ديجا قرينا طون، هذا لي زادجيكتيف بوسيسيف. طون تقولوا سي مون ستيلو. اغلبيه فيكم غادي يجاوب هكا. ما حنايا الا لاحظنا هذه رجعناها عاوتاني هي هنا، تنبقاو نديرو في التكرار. اتفقنا؟ حنا باش نتفاداو هذا التكرار هذا غادي نجاوبو بواحد الطريقه زوينه. ركز معايا. نقدر نقول له وي سي لو ميان. سيتاتير كوا وي سي لو ميان؟ ديالي، نعم ملكي، نعم ملكي. اتفقنا؟ وي سي لو ميان. زوينه. نو سو ني با لو ميان سي لو تيان. لا ماشي ديالي، ديالك. نو سو ني با لو ميان سي لو سيان. لا ماشي ديالي، ديالو ولا ديالها. نو سو ني با لو ميان سي لو نوتر. لا ماشي ديالي، ديالنا. فوالا ديالنا. نو ماشي ديالي، ديالكم. Non, ce n'est pas le mien, c'est le vôtre. ديالكم. Non, ce n'est pas le mien, c'est le leur. لا ماشي ديالي، ديالهم. اتفقنا؟ زوينه ولا ماشي زوينه؟ زوينه سهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، خصك غير شويه ديال التركيز. هادو تيتسموا لي برونون بوسيسيف. لي برونون بوسيسيف هما ضمائر الملكيه، تنستعملوهم فاش نبغيو نهضروا على الملكيه وتنبغيو ايفيتيو لا ريبيتيسيون، تنبغيو نتفاداو التكرار، تنستعملوهم بكل بساطه وما تكونش كاع عندنا اشكاليه. هاد لي برونون بوسيسيف تيتقسموا لاربعه ديال الحوايج: مفرد مذكر، مفرد مؤنث، جمع مذكر، جمع مؤنث. يعني خصك تضبط في المفرد مذكر والمفرد مؤنث، جمع مذكر والجمع مؤنث، باش تضبطهم على حساب انت شنو سولك. دابا انا مثلا سولني هنايا ستيلو، قال لي سي طون ستيلو. علاش جاوبتو وي سي لو ميان؟ جاوبتو بالمفرد المذكر حيت هو سولني على واش ستيلوك، الوغ جاوبتو بالمفرد المذكر. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ نحاولوا تركزوا معايا باش نشرحوا لكم باش تفهموا. ركزوا معايا وغادي تفهموا ان شاء الله باذن الله. قلنا تينقسموا لي اربعه ديال الحوايج. تينقسموا لي شحال؟ اربعه ديال الحوايج. هانتوما ركز. تينقسموا اربعه. فوالا. حاجه وحده كيف قلت لكم اللي غادي نطلب منكم هي بارطاجيو لا فيديو. سنشرح لكم دروس بطريقه بسيطه ودروس جميله. اتفقنا؟ دروس مهمه وجميله. حاولوا نتوما تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم. جو تو il ولا elle nous vous il avec s ولا elle avec s. فالطريقه اللي تنشرح بها تنحاول نشرح بواحد الطريقه اللي ما عندهاش علاقه بالمناهج ولا شي حاجه، نشرح راسي بواحد الطريقه اخرى، بطريقه زعما سبيسيال باش ما تجيش ممله، حيت اغلبيه تيبداو يشرحوا بطرق ممله. هذيك الطرق ديال الكتوبه وداك الشيء كون كان تيفيد وكان تيعلم الناس كون تعلموا فاش كانوا في المدرسه. الوغ مفرد مذكر، هنا مفرد مؤنث، هنا جمع مذكر، هنا جمع مؤنث. حاولوا تركزوا الله يعطيكم الصحه. في جو تنقولوا ركز معايا، الا كان مذكر سولوني مثلا ستيلو غادي نقولوا لو ميان، وعقلوا حتى على النطق. لو ميان، لو تيان، لو سيان، لو نوتر، لو فوتر، لو لور. اتفقنا؟ الو لو ميان ديالي،
لو تيان ديالك، لو سيان ديالو ولا ديالها، لو نوتر ديالنا، لو فوتر ديالكم، لو لور ديالهم. اتفقنا؟ فاش يكون عندي مفرد مؤنث تنقولوا لا، لا ميان، لا ميان، لا تيان، لا سيان، لا نوتر، لا فوتر، لا لور. اتفقنا؟ هادو تيبقاو يتعاودوا غير تتبدل لو تتولي لا. فاش يكون جمع مذكر تنديرو لي، تنشدو هادي نفسها وتنزيدو لها اس، لي ميان، لي تيان، لي سيان، لي نوتر، لي فوتر، لي لور. اون اجوت اس ا لا فان. اتفقنا؟ لي لور. مزيان؟ ركزوا معايا عاوتاني هنا تنقولوا لي، تنشدو هذا ديال المؤنث، لي ميان، عقلتوا على النطق، لي تيان، لي سيان، ندير سيان، سيان، لي نوتر، لي فوتر، لي لور. بارفي. الوغ انا فاش غادي يسولني شي واحد مثلا سولني على السياره، سياره تنعرفوها مؤنث، مثلا قال لي سي تا فواتور، سي تا فواتور سياره، بغيت نقول له نعم ديالي، قال لي واش سيارتك، بغيت نجاوبو بديالي، تنجاوب مفرد مؤنث، الوغ تنقول وي سي لا ميان، وي سي لا ميان. بغيت نقول له لا ماشي ديالي، ديالك، تنقول له نو سو ني با لا ميان سي لا تيان. تعقلنا ولا تعقلناش؟ سولني على مثلا الستيلويات، ستيلويات بزاف ديال الستيلويات، ستيلويات هذا جمع مذكر، الوغ قال لي واش ستيلويات، قال لي سيتي ستيلو، سيتي ستيلو، قال لي سو سون تي ستيلو، سو سون تي ستيلو. انا غادي نجاوب، غادي نقول، بغيت نقول له ديالي، تنقول له وي سي لي ميان، وي سي وي ديزولي، وي سو سون لي ميان، وي سو سون لي ميان. اتفقنا؟ نعم انهم ملكي. سولني مثلا على السيارات، باش نخليو في نفس ليكزومبل، السيارات، قال لي واش السيارات، كنت بغيت نقول له ديالي، تنقول له وي سو سون لي ميان، وي سو سون لي ميان. هادو تيتسموا لي برونون بوسيسيف، لي برونون بوسيسيف، برونون بوسيسيف. حاولوا تعقلوا عليهم، ضمائر الملكيه مهمين بزاف وتستعملوهم في لا كومونيكاسيون، تستعملوهم بزاف، وفاش تدوي بهم تتبان بانك راك ضابط قواعد اللغه الفرنسيه وضابط لا كومونيكاسيون والفرنسي ديالك زوينه. تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بلي كومونتير كيف قلت لكم، ما تبخلوش عليا بلي بارطاج، ما غاديش تخسروا والو نورمالمون، الدال على الخير كفاعله، بارطاجيو الخير ان شاء الله باش ربي يعاونكم وباش كلشي ان شاء الله يستافد. الا تعلمتي شي حاجه ما تخليهاش غير عندك، حاول تبارطاجيها مع لي جون اللي تتعرف. كان معكم نزيد الى ما نلقى لكم فيديوهات جديده في دروجيه، تنقول لكم السلام عليكم.